تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. القصة اللي عنا الآن هي هيك نموذج عن العلاقات بين زوجة الابن والحما أمه. يعني بقى الزوجة هي اليوم طالبة أنه تشوف حماتها. الزوجة هي خديجة محمد طالب من سوريا، بنرحب فيها. أهلا خديجة، أهلا عيوني، تفضلي تفضلي. ما شاء الله عليك، يا ما بتحكي أنت جاي ها ما بتحكي؟ لك شلون بدي احكي؟ شلون بتحكي؟ طيب اهلا وسهلا فيكي. شلون هاي اللهجة الشامية الحلوة؟ يا اهلا وسهلا فيكي. اهلين فيك. خديجة متزوجة من احمد، وهم من سوريا، ولكن خديجة قبل ما احكي انا وياها، خديجة صار عندها هيك حكاية مع حماتها. لما انجبت خديجة جابت قصي ابنها الاول، اجت حماتها حتى تساعدها، وصارت بتعرفوا الحما تبقى حريصة على الابن، على عائلة الابن، على أسرة الابن، على أحفادها، على حفيدها الصغير. صارت تتدخل شوي مثل كل الحموات يعني. بقى يمكن خديجة تحسست من الموضوع، ما عجبها هالشيء، عطتها ملاحظات لحماتها، زعلت الحما وصار في جفاء. خديجة مش حابة انه يستمر هالجفاء، جفاء يعني عمره تقريبا شي سنة، مش حابة يستمر، بدها توضع حد نهائي له، مش هيك؟ لهالسبب اجت على برنامج المسامح كريم. بدك تقولي شيء بعد؟ لا شكرا. هذا كل شيء؟ لا بدي احكي طبعا. احكي تفضلي. أول شيء شكرا لك على استضافتي. أنا بشكرك على ثقتك فينا. ثاني شيء أنا بدي أحكي لكم شوي عن حياتي يعني وعن المشكلة اللي صارت معي ومع نعم. نعم. حماتي اللي هي بمثابة أمي. نعم. جوزت عمري كان 19 سنة، يعني من حوالي 3 سنين. نعم. صارت علاقات مو زيادة بيناتنا، لأنه كانت حماتي مو رضيانة فيي، يعني أنا أخذت جوزي عن قصة عن حب، وكان حاببني وأنا حاببته، فهو ما رضي. ما كنت ما رضت حماتي فيي بالمرة، يعني كانت غير مقتنعة فيي. نعم. بعد ما جوزنا فترة صارت بلش الملاحظات وتعليقات، شيء على أواعي ابني، شيء علي، شيء على أواعي أنا، فأنا كنت كثير متضايقة. أنا ما أحب حدا إنه يتدخل بخصوصياتي. نعم. يعني لبسي طبعا لبسي ملك إلي، خاص فيي أنا. نعم. ضخمت الأمور وسنة عن سنة صارت تراكم يعني بقلبي ضغط كثير. صحيح. فاجت نهار كانت جاي لعنا وكنت معصبة أنا كثير منها يعني، وحاكتني أنا، فطردتها من البيت. طردتيها يعني بشكل غير طبيعي، يعني كنت معصبة يعني. منفعلة كنت. ايه منفعلة. فشيتي خلقك. قلت لها اطلعي من حياتي واطلعي من برات بيتي، أنا خلاص زهقت منك، ما عاد أقدر أتحمل ولا كلمة منك. فهي زعلت مني، وأنا هلا طالبة إني سامحة، سامحني قصدي عفوا، سامحني لأني أنا غلطت بحقها وهي بمثابة أمي. نعم. بس أنت هل انقطعت نهائيا العلاقة بينك وبينها، ولا كنتوا تشوفوا بعضكم بس في جفاء؟ لا طول ما ضلت سنة ما في علاقة بين بالمرة بالمرة. وأحمد زوجك شو ما تدخل بالموضوع؟ طبعا أنا صارت بيني وبين جوزي كثير مشاكل بسبب إني طردت أمه. نعم. وهلا علاقتنا بالمرة سيئة، يعني لا زوجي. حياتي لا حياة مع زوجي بالمرة. بالمرة. بسبب بس بعدكم عايشين مع بعض يعني. عايشين مع بعضنا بس في توتر. توتر كثير كبير. يعني هو يأخذ عليك إنه أنت ما احترمتي له أمه. طبعا. وزعلان. كثير. وأنت بدك ترضي الفريقين هلا. أنت عم تكسري من حقوقك تجاه حماتك لحتى ترضي زوجك أيضا. طبعا، لأنه هي بمثابة. فيني فسرها هيك. إيه. يا أهلا وسهلا فيكي، وشكرا على ثقتك فينا يا خديجة. الله يخليك. بتشكرك. أنا وجهت لها الدعوة لحماتك للسيدة سناء نوري. خلينا نشوف إذا قبلت تجي على الاستوديو. أهلا أستاذ جورج، احنا دلوقتي رايحين أكتوبر عشان نسلم دعوة الحضور لأم طلال. مساء الخير. اهلين. حضرتك ام طلال؟ ايوه. حضرتك ربة منزل صح؟ صح. طيب انا اسماء سعيد من برنامج استاذ جورج قرداحي، انا جاية اوصل لحضرتك دعوه لحضور البرنامج معانا. مسامح كريم؟ ايوه هو فعلا مسامح كريم. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. اهلين. مين انا جاية زعلانة وبدي اصالح امين. حضرتك بصراحة انا ما عنديش اي معلومات اقولها لك، بس انا مهمتي ان انا اوصل لحضرتك الدعوة. شكرا. العفو. حضرتك قبلتيها؟ ايوه. استاذ جورج، ام طلال قبلت الدعوة وجاية ان شاء الله. مع السلامة. القصة اللي معنا بهالحلقة من سوريا قصة ممكن كل الأزواج بيصادفوها، يعني في قصة حما مع زوجة الابن أو الزوج مع أم البنت، المهم الزوجة. على كل حال في معنا نحن خديجة اجت تعتذر من حماتها. حماتها اسمها سناء الشهابي. سناء الشهابي موجودة بالخارج ناطرة انه نناديها، بقى خليها تتفضل. يا اهلا بست سناء، يا اهلا فيك، يا اهلا. تفضلي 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 يا حجي، كيفك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. ما اشتقتي لسوريا؟ لك شلون؟ شلون؟ قديش الك هون بمصر؟ والله سنتين. سنتين. شهر 4 بصير سنتين. ايه. يلا امتى بترجعوا قريبا ان شاء الله؟ ان شاء الله ان شاء الله. طمنيني عني، كيف والله الحمد لله الحمد لله كل شيء منيح؟ الحمد لله. الاهل كلهم عم تطمني عنهم؟ الحمد لله الحمد لله عم نطمن عنهم. الحمد لله كلهم بخير الحمد لله. يا ستي يمكن عم تتساءلي، انت سالتي انه ليش مين انا، مين مزعله، مين مزعل، مين مزعل؟ والله ما بعرف. انت مين مزعله؟ والله انا ما بزعل حدا ابدا ابدا، ما لي مزعله حدا. لهجتك حلبية شوي؟ شوي ايوه. انت من حلب؟ ايوه. كيف عرفت انا؟ من اللهجة، من اللهجة، من اللهجة. أيوة. باركي هلا، بركي. ايوه خليني ابرك انا كمان. يلا يلا اهلا وسهلا. طيب يا ستنا ام احمد انت؟ او في عندك اكبر منه لاحمد؟ عندي اكبر منه. شو اسمه الكبير؟ بقولوا لي ام احمد، بقولوا لي ام طلال. ام طلال انت؟ ام طلال. ام طلال، يا هلا يا اهلا وسهلا بام طلال. الله يسلمك. انت بركي. تسلم والله تسلم. يا ستي ليكي ما في شيء مفاجأة رح تشوفيها، بس منا كثير صعبة، وأنا بتصور رح تكون مفاجأة حلوة. طيب. لأنه الشخص اللي داعيكي بعزك بحبك، في سوء تفاهم أنت وياه. أيوه. بدك تعرفي مين؟ والله ما بعرف مين. يلا اطلعي بهالشاشة. يا ما بريدة، لا تحكوا معي، ما بدي. لا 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 تحكي معي، ما بريدة، صار لي سنة ما شفتها. إيه إيه إيه. لا تحكي معي، ما بدي اياها، ما بدي اياها، لا هي ولا جوزها ولا اولادها، ما بدي اياها، ما بدي اياها، لا تحكي معي طاول. ام طلال. طلعتني، زعلتني، طلعتني من بيتها، عم بنصحها مشان ابنها الصغير، قال لي طلعي من عندي، ما بريدها. ام طلال انت عارفه ليش جاي لهون هي؟ والله ما بعرف ليش اجت لعندي. قال عم بتطالبك مليون دولار. لا ما بدي والله، شعش ما اعطتني، ما بحكي معها. لا عم بتطالبك، انت بتعطيها. انا ما معي ولا خرج. ام طلال طلعي فيني يا ام طلال، هيدي البنت ما بريد اشوفها وما بطلع عليها. ما تشوفيها، ما تشوفيها، طلعي فيني، بدك تشوفيني انا؟ ايه طلعي فيني انا. ايه خلص لا بقى تشوفيها. هيدي البنت جاي تعتذر منك يا ام. ما بقدر اعتذر، مستحيل مستحيل مستحيل. بس انا سمعتك قلتي شيء انت ما بريد تشوفها، لا هي ولا زوجها. ما بدي لا جوزها ولا ابنه ولا شيء، انا صار لي سنة ما شفته، ما بعرف عنه شيء ابدا ابدا. انت مع مين عايشه ام طلال؟ وحدي. وحدي؟ وحدي. بعثت لك رسالة. لا بقبلها. خليني اقرا لك اياها. ما بدي اياها، ما بدي اياها، انا قلعتني من بيتها. هودي اجي اصالحها، ما بدي اياها ولا بدي اقرا الرسالة، ما بدي. انا بعشق لهجة حلب واهل حلب، حبايبي اهل حلب. وانت حبايبي والله، يعني اعز الناس. تسلم. ليكي شو بتقلك امي العزيزة الغالية ام طلال، لم اتعامل معك ابدا باعتبارك حماتي، دوما كنت بمثابة امي. طيبتك وخوفك علي واهتمامك بأن تكون حياتي أنا وأحمد سعيدة ومحبتك لقصي أشياء لا أشك فيها أبدا. بصراحة أنا نادمة على غلطتي في حقك، وأشعر أني لم أعتذر لك بشكل كاف عنها، وهي غلطة كبيرة. ما خرج. أنا عم بنصحها. قد نكون مختلفتين في طرق التربية أو في التعبير عن مشاعرنا، لكني ما كان يصح أبدا أن أرفع صوتي عليك وأن أتصرف معك كما تصرفت. وأنا هنا اليوم لأشهد الناس جميعا أني آسف من كل قلبي على ما فعلت وعلى كوني أغضبتك. مالي قبلاني شيء، مالي بيتنا ما بريد أشوفها ولا أحكي معه. بيتنا يتشرف دوما بوجودك فيه، وأنا لم أرى أحن منك على قصي الذي أتمنى أن أربيه ليصبح رجلا صالحا مثلما ربيت أنت طلال وأحمد. مرة ثانية أعتذر لك أمام جميع الناس، وأرجو منك أن تسامحيني، والمسامح كريم. ماني مسامحته. ليه؟ لأنه طلعتني من بيته. ما ندماني. فيني بكفيني. ندماني ندماني. أنت ما كنتي مزوجة؟ ما قلعتي حماتك من بيتك كمان. بس يا أم طلال تعبها ضميرها. صعب. اسمعي يا حجي، تعبها ضميرها يا حبيبتي. صعب. جاي هي قدام كل الناس، مش بس أهل الشام وحلب، جاي قدام ملايين الناس تعتذر من حماتها وتعملك انت نجمه. انا ما بدي اصيلها نهائي. انت نجمه؟ لا نجمه بطيبتك وبمحبتك ووجهك الصبوح. تسلم. صعبة، أنا كل ما بتذكر قاتلي. اي صعبة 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 أم طلال. اسمعي لا تبكي هلا، خلص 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 خلص. ولو يا شيخة في اشياء أكثر بكثير بتبكي. الوضع اللي عم بيصير بسوريا ببكي أكثر من هيك. ليش عم تبكي أنت على شغلة إنه والله قلعتني من يعني هلا الظروف هيك وقلعتني، يعني شيء صعب كمان. ايه بعرف صعب، بس صعب هي ندمانة. يعني نحن زعلانين زعلنا أكثر. وهي ندمانة. زعلنا أكثر. ندمانة. وهي في مشاكل بينها وبين زوجها بسبب هالموضوع، وزوجها رافض. هي غلطت وانا ما ويمكن زوجها كمان، زوجها محقوق، لازم كان يصالحكم من قبل هلا، ما توصل لعندي القصة، بس وصلت لعندي. بس انا ما ردت اشوفها طاوت. خلص شفناها هلا، هلا شفناها، وانا بشوف، انا بشوف انه المسألة لا تستاهل. صعب. انت هلا رجع لك اعتبارك، وهيدي البنت اعتذرت امام ملايين الناس. ولو ولو يا شيخه انت ست مؤمنة. لا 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 لا. وست محبة، محبة، وهي بس اثرت كثير. لحظة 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 خليني اكمل. وهيدي البنت خلفت لك حفيد قصي واحترمته، صار لي سنة ما شفته. ايه بدها تفرجيك اياه؟ ما شفته لا ابني. ايه بدها تشوف، بدنا نشوف الجميع. لا تليفون يدق. قالت لك بيتنا بيتشرف، قالت لك بيتنا بيتشرف. والحق على ابنك. الحق على امه رد عليها. رديها تحمليها المسؤولية لها؟ لا بقى سمع كلمة مرته. شو بدي اعمل له طيب؟ ربيتيه انت هيك؟ ايه بقى. مش انت ربيتيه هيك؟ ايه طبعا. طيب ربيته، بس ما قلت له انه بعيد عني. طيب هلا أني بدنا نرجع. لا بدنا نرجع الامور. لا لا لا، بدنا نرجع، الابن بده يرجع لعندك. صعب. والقصي بده يرجع لعندك. ليكي يا خديجة، تفضلي يا حبيبتي، شوفي وجهها اسم الله مثل القمر، طلعي فيها. وين بتشوفي كني مثل هيك؟ كثير كثير، لا ما خرج اشوفه كثير كثير، انا متاثرة من كلامه. ليكي مش عم كلامه يا خديجة. احكي لها احكي لها احكي لها، انت ما حدا غيرك رح يقنعها، انا شكلي ما رح اقنعها. اتذكر انه قالت لي اطلعي من بيتي. يا شيخه خلص طلعنا من البيت ومرقت ايام، بدنا نرجع. يلا يا خديجة احكي. صعب. انا اسفه كثير والله، انت مع امي، والله العظيم انت مع امي، بوس ايدك سامعيني، حياتي كلها تخربت من بعدك، ان شاء الله سامعيني. سامحيني بوس رجليكي، سامحيني ان شاء الله، سامحيني انا والله ما قدرت اتحمل. لا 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 سامحيني يا امي. لا ماني بنتك انا، سامحيني يا امي، سامحيني. لا لا سامحيني. لا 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 بابا سامحيني. لا ما خلي حتى شوفي ما اريد اشوفه. سامحيني. ايه ايه ام طلال، ام طلال. لا لا اسمعي اسمعي تقول لك شيء. ليك عم بتقول لك انا عم بتعذب. وهيدي اسمعي، وهيدي مثل بنتك، يعني انت تعرفتي عليها وعاشرتيها 5-6 سنين زي بنتي، كان عمرها 16 سنة بقى، ومرقنا بهالظروف كلها، ومرقت سوريا بهالظروف وجيت هي بحالها وانا بحالي، بس ما بيصير، ما بيصير تبقوا هالقد. عن جد عن جد بدك امانه. إيه؟ ما بتعزيني انت؟ على راسي من فوق. إيه بس ما بيجوز، خلص اجت اعتذرت وخلص رح تحطك على راسها. لا صعب، بس ما بيسوى تضلوا بعاد عن بعض. انا عم بلاقيها صعبة علي، صعبة بعرف، بس بدك تتخطي شعورك، بدك تتخطي شعورك يا ام طلال، وانت ست قوية وست طيبة وقلبك كبير، بدك تتخطي هذا الشعور. انت عندك حقد شيء؟ انا قلبي انت طيب. بقلبك في حقد؟ لا انا شايفك بس طيب قلبي، انا بعرفك بس جرحتني. ولك هلا اذا بتشوفيها انا قدام جيرانها قدام اهلها. لا خلصنا خلصنا، اطلعي يا ام طلال، يا ام طلال خلص، ولك اتركي هلا كل هالاهل والجيران. بتذكرها كثير بتاثر. طيب اسمعي خليني اقول لك شيء. صعبة. كم واحد الجيران؟ 10 20 جرحتك قدامهم؟ اهلها اهلها كم واحد؟ سنة ما عم بشوف حفيدي، ما عم بشوفي. اسمعي شوي، كم عددهم كلهم مجمعيهم لبعضهم؟ شي 100؟ طيب هلا ني في شيء ما بعرف اذا كم مليون، يعني فوق ال10 ملايين بدنا نقول، مش هيك؟ خليني اكون متواضع، انه 10 ملايين عم بيشوفوا هالبرنامج. كلهم هودي شافوها عم تعتذر منك، وشافوكي انت الست المحترمة الكبيرة اللي بدك تعرفي كيف بدك تسامحي. احكيها يا خديجة. سامحيني ماما، والله غلطت وما بقى اعيدها، والله ما بقى اعيدها يا ماما، ان شاء الله سامحيني، بوس ايديك سامحيني، بوس ايديك سامحيني. امان والله العظيم عم اتعذب انا، حياتي كلها تنكر انا، ان شاء الله سامحيني، سامحيني يا ماما ان شاء الله. صعب ان شاء الله سامحيني، قلبك كبير والله، قلبك كبير، قلبك كبير، سامحيني. صعب. حجي، هيدي فرصة بهالبرنامج انه خلص نرجع نصفي الامور ونصفي النيات، وقالت لك وعدتك انه ما بقى تعيدها وخلص، يعني ما بدي لح اكثر من هيك، عيب نضل نحكي بهالقصة، ما بتستاهل، ما بتستاهل. بقى كرمال كل العيلة، كرمال هالطفل الصغير اللي عمره 2 سنين بده يشوف ستة، ابنك احمد، بقى يعني كل شيء عم بيصير حوالينا بسوريا، ببلدنا، وين ما كان، ببلادنا كلها العربية. ولو وقفت القصة انه على كلمة انه تخانقتوا على شيء بسيط، طلعي فيها قوليها يا بنتي الله بيسامح وانا مسامحتك والمسامح كريم. بس بدي اتذكر، بزعل كثير. ما بقى تذكري، ما بقى تذكري، طلعي بالمستقبل. صعب، عملية صعبة. صعبة؟ الله بدي اقول لك كرمالك مسامح كريم. ايه كرمالي، بس طلع فيها ايه انا مسامحتك. إيه كرمالك. ايه كرمالك بدي مسامح كريم. ايه بنفتح الستار. كرمالك. كرمالي. خليك. ام طلال، انا شفتك راكدة لعندها بدك تسبقيها، كنتي حتى تسلمي عليها. قال هي بصعبة هلا متقلة حالها ام طلال. ليكي ام طلال، بتعرفي غنية صباح فخري؟ صباح فخري ربة الوجه الصبوحي، قال كان عم غني لك اياها الي؟ كان عم بغني لك اياها الي؟ والله عم بغني. لا عم غني. طيب انا بشكركم. خديجة، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. خلص هلا بتعرفي كيف بدك تتعاملي مع امك. طبعا. okay. أمي. يلا عند قصي مباشرة، هي مشتاقت له، قلبها دايب عليه، قلبها دايب بس ما بدها تحكي. واحمد وسلموا لي على الجميع وعلى كل الاهل. يلا بالسلامة ان شاء الله، تفضلوا سوا.